السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في قناتكم قناه مصطفى البارودي. وبهذا المنبر كنبغي نشكر جميع المتتبعين الاوفياء اللي دائما كنلاحظهم وكنقرا لي كومونتير ديالهم وكيخليونا دائما كيدعمونا بلي جيم، ما كيبخلوش علينا في الحقيقه بالبارطاج بلي جيم. تحياتي لكم من القلب وعواشركم مبروكه. الاخوان غادي نتكلموا على موضوع مهم، هو القرار ديال الحكومه الاسبانيه ديال رفع الحجر الصحي وحاله الطوارئ في 9 ماي. وكذلك غادي نجيب لكم التصريح ديال نائبه رئيس الحكومه الاسبانيه اللي قالت بان ما يمكنش ان الحجر حاله الطوارئ انها تبقى مورا 9 ماي. وهذه هي الحياه يعني اللي غادي تولي في اسبانيا ما بعد 9 ماي. نخليكم وحاولوا انكم تتبعوا من الفيديو، فيه امور مهمه يعني كتهم جميع المقيمين اللي كيعيشون في اسبانيا. المهم الاخوان خليكم مع الفيديو. Salvo el confinamiento en nuestras casas, que es lo que limita de verdad nuestra libertad deambulatoria, casi o salvo esa cuestión que es evidentemente afectante a derechos fundamentales y que todo solo se puede tomar por la vía de una situación excepcional, el artículo 116, salvo eso, casi todo lo demás es posible con la legislación sanitaria vigente, con las acciones coordinadas y las órdenes ministeriales comunicadas, con la capacidad de coordinación que hemos desarrollado en 85 reuniones, con la buena voluntad que en general ha puesto todo el mundo para proteger la salud frente al conflicto político, y porque en el 99% de los casos los tribunales españoles han dado la razón y han respaldado las decisiones que han tomado los ejecutivos, salvo algún asunto puntual, porque los tribunales españoles son quienes tienen la llave de cierre de la garantía de nuestros derechos. Y por eso el Gobierno de España piensa que atravesando una pandemia no se pueden debilitar las garantías de los derechos de un país. Es particularmente peligroso hacer. كما شفتوا معنا الاخوان هو هذا الفيديو وهذا التصريح ديال نائبه الرئيس ديال الحكومه الاسبانيه، النائبه ديال بيدرو سانشيز. فقالت بان ما يمكنش بان الحكومه تمدد مره اخرى يعني حاله ديال الطوارئ. وكما كتعرفوا بان الحكومه كانت كل 15 يوم مده تقريبا سنه وما يفوق، كل 15 يوم كتمشي للبرلمان وكتقنع يعني الحكومه المشاركه عفوا كتقنع الاحزاب المشاركه في الحكومه في التحالف الحكومي، وكتبغي تقنع كذلك حتى المعارضه. لكن المعارضه اللي هي كذلك شرط لها الانتباه بان المعارضه كانت سلبيه، وكانت دائما الحزب ديال البي دائما يعني كينتقد من اجل الانتقاد. قالت بانه ما متحملش مسؤوليه يعني اللي دارها هذا الكونفينمنتو، يعني هذه القضيه ديال الحجر الصحي وديال هذا الوباء وديال هذه الازمه الصحيه ما تحملهاش بل يعني دائما بقى كينتقد من اجل الانتقاد الحكومه، ما تحملش المسؤوليه الوطنيه. وكما كنتو كتعرفوا بان الحكومه كانت كل مره كتمشي مده 15 يوم كتطلب من الاحزاب في البرلمان باش انها تجدد حاله الطوارئ او لا تمددها مره اخرى. يعني كل 15 يوم كانت كتمدد، لكن الان الحكومه حسمات، قالت بان 9 ماي 2021 هو اخر يعني يوم في حاله الطوارئ وقد ترجع الحياه كما كانت عليه. لكن قالت بان بلاتي الاخوان، قالت بان الحياه بالقانون ديال الحجر الصحي او بالقانون ديال حاله الطوارئ ما بقاتش، ما غاديش تبقى حاله الطوارئ، غادي يولي التنقل يعني عادي. الكمامه ما ممكن تبقى اجباريه، ممكن لا على حساب، لكن حاله الطوارئ غادي ترفع. لكن الاخوان كما كتعرفوا ملي غادي ترفع حاله الطوارئ من الممكن بعض الاقاليم، وهذا هو التخوف اللي كاين، ممكن بعض الاقاليم بان تبقى فيهم حاله الاصابه مرتفعه. شنو غادي يديروا؟ فقالت نائبه الرئيس ان ممكن هاد المناطق او هاد الاقاليم اللي عندهم احكام ذاتيه ممكن بان الحكومات ديالهم تاخذ اجراءات احترازيه في المنطقه ديالهم. لكن كما كتعرفوا بان في هذا الحجر الصحي ولا في هذه حالة الطوارئ اللي داز كان واحد الصراع كبير ما بين المحاكم وما بين الحكومة. فعدة يعني كما قالت هي نيت، قالت بأن وتؤكد أن المحاكم أيدت 99% من القرارات السياسية التي اتخذت أثناء الوباء. يعني قالت بأن المحاكم أيدتهم 99%، لكن ذاك 1% كان بأن كاين بعض المحاكم اللي كانت ضد حالة الطوارئ، كانت أحكام قضائية ضد حالة الطوارئ، ضد الحجر الصحي، كأنه تقييد حقوق الإنسان إلى آخره. فقالت
ملي غادي تحيد هذا القانون ديال حالة الطوارئ اللي هو كان حامي البلد من هاد الأحكام وكذا ومن هاد الصراع، ملي غادي تحيد فممكن بأن بزاف ديال الناس انهم يديروا دعاوى على ولا دعوة يعني قضائية على ديك الحكومات الإقليمية اللي غادي ممكن انها دير حجر صحي ولا انها دير يعني اجراءات احترازيه تغلق المدينه ولا تغلق البويبلو او ممكن بانهم يدعوهم في المحاكم. ممكن بان المحاكم مادام ما كايناش حاله طوارئ، مادام ما بقاتش حاله طوارئ اللي غادي تحيد في 9 ماي، ممكن بان المحاكم يحكموا دائما ضد ذاك الاقاليم او ضد الحكومات او ضد الاجراءات الاحترازيه اللي كتعتمد ذاك الاقاليم. فكما قلت لكم الحياه غادي ترجع على حسب من اللي غادي ترفع حجر الحجر الصحي ولا حالة الطوارئ. نورمالمون صافي غادي يولي حق التجول، غادي تحيد حظر التجول، غادي تولي انك ممكن تسافر. ممكن بان حتى الكمامه تحيد كما تحيدت في جبل طارق، كما تحيدت في بريطانيا، لان شنو اللي كان داير داك الاجباريه هي حاله الطوارئ. ملي غادي ترفع صافي غادي تولي بانك ممكن الا مثلا البويبلو ديالك تسد، ممكن بانك ترفع دعوى علاش يسدوا البويبلو. انا يقول لك اصابات وكذا ما كايناش حاله طوارئ، لان حاله الطوارئ اللي كنديرها الحكومه رفعات. فممكن هذا غادي يخلق واحد الضجه حقيقه. فكما كتعرفوا بان بيدرو سانشيز اكد بان اسبانيا غادا مزيان في التلقيح. قال بان من هنا الاواخر ديال شهر 7 ولا شهر 8 ممكن بانه يكونوا داروا اللقاح الجماعي ولا المناعه الجماعيه من الوباء، اللي انهم غادي يوصلوا للتلقيح ديال 33 مليون مواطن اسباني، اللي كيتقدر تقريبا ب 70% من المواطنين. وهذا 70% هو يعني داك النسبه المئويه اللي حطات منظمه الصحه العالميه للوقايه الجماعيه ولا التلقيح الجماعي، باش انهم يتمكنوا بانهم يسيطروا على الفيروس، وانهم داك الساعه يرفعوا يعني يديهم على حاله الطوارئ والحجر الصحي وترجع الحياه كما كانت عليه. كما نعطيكم نموذج كما وقع في جبل طارق. جبل طارق الان كيخرجوا الناس بلا كمامه، الا اللي باقي خايف هو اللي كيديرها. ما بقاتش اجباريه، لقاو يحلوا كلشي كيحل، كلشي عايش الحياه العاديه بحال اللي رحنا في 2019. علاش؟ لان جبل طارق بحكم انه صغير، بحكم ان عدد السكان ديالو عدد صغير، قدوا انهم يعني يلقحوا ل 70% من المواطنين صافي، فترفعت الامور ورجعت الحياه بطريقه عاديه. كذلك في بريطانيا انجلترا، كذلك في الولايات المتحده الامريكيه عده ولايات اللي رفعت الحجر الصحي ورفعت حظر يعني حاله الطوارئ، ورجعت الحياة إلى ما كانت عليه. فإسبانيا كذلك من الممكن بأنها توجد واحد الصيف اللي غادي تفتتح فيه السياحة، ترجع فيه السياحة، ترجع فيه المقاهي، ترجع فيه التجارة، ترجع فيه كذلك التأشيرات السياحية للمغرب للجزائر، كل شيء غادي ممكن أنه يدخل يدوز الصيف. فهذا هي التحضيرات يعني اللي كتوجد لها الحكومة. وحقيقة أنها يعني دخلت طول وعرض في الحزب المعارض للبي بي، قالت بأنه يعني ما تحملش المسؤوليه الصحيه ديال المواطنين. فكان الهدف ديالو هو انه يعني ينتقد الحكومه. سواء بغينا نديروا الحجر، بغينا نمدوا في حاله الطوارئ، كان كيعايرنا كيقول لنا نتوما باغيين غير الحل، غير تخنقوا المواطنين. فاش بغينا نرفعوا قال بان القضيه حامضه، ممكن بان الفيروس يرتفع. يعني ما كانش كينتقد شي انتقاد بناء مبني على معطيات، بل كينتقد من اجل الانتقاد، وتا هي انتقداته بشده في الحقيقه. المهم الاخوان ما نحاولش نطول عليكم، يعني هذا هو الامر، بان نهار 9 ماي غادي ترفع الامور، غادي ترجع الحياه الى ما كانت عليه، الى طبيعتها، الا اعطاو بان الحريه تبقى للحكومات الاقليميه ديال مثلا لا خونطه ديال اندلسي، لا خونطه ديال كاتالونيا، لا خونطه ديال مدريد، على حساب كل كومونيداد عندها الاحقيه الا شافت الفيروس ارتفع في ديك المنطقه انها دير اجراءات احترازيه. لكن كما قلت لكم راه غادي يكون يعني واحد الاخذ والرد ما بين السلطات القضائيه وما بين يعني السلطه التنفيذيه في ذاك المناطق، لان ما بقاش الغطاء ديال حالة الطوارئ اللي كانت كتغطى من تحته هذه الحكومات الاقليميه باش انها دير اجراءات اللي بغات. المهم الاخوان تحياتي لكم، ما تنساوش تدعمونا بجيم وكومونتير وبارطاجيو معنا لتعاون الفائده. ومع السلامه، كان معكم مصطفى البارودي.